إن الحمد لله الذي أوضح للمؤمنين معالم الحق بما الله في قلوبهم من نور الفرقان، وأحاط علمه بجميع ما هو في السر والعلن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب المعجزات والبرهان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حملة علوم القرآن. أما بعد، فيا معشر الطالبين، اعلموا أن العلم نور في قلب المؤمن. لو ظهر هذا النور على قلب العالم لحسنت أخلاقه. فالعلم علمان: علم في القلب فذلك العلم النافع، وعلم على اللسان فذلك حجة الله على بني آدم، ذكره صاحب كنز الرمان. قال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فيا لكم معشر الطلاب من بشرى فيما روى أنس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. أما فضل العلم والعلماء فيما روى معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم فإن تعليمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة، وبذله لأهله قربا، لأنه معالم الحلال والحرام ومنار سبيل أهل الجنة، وهو الأنيس بالوحشة، والصاحب بالغربة، والمحدث في الخلوة، والدليل على السراء والضراء، والسلاح على الأعداء، والسير عند الأخلاء. يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخير قادة، وأئمة تختص آثارهم ويقتدى بهم وينتهى إلى ربهم. ترغب الملائكة في مجالستهم بأجنحتهم تهفهم، ويستغفر له كل رطب ويابس، وحيتان البحر، وخوانه، وسباع البر وأنعامه. لأن العلم حياة القلوب من الجهل، ومصابيح الأبصار من الظلم. يبلغ العبد بالعلم منازل الأخيار والدرجات العلى في الدنيا والآخرة. به توصل الأرحام، وبه يعرف الحلال من الحرام، وهو إمام العمل، والعمل تابع يسعد به السعداء ويحرمه الأشقياء. ويكفي لنا في معرفة فضل هذا العلم القرآني والنبوي أمر الله عز وجل نبيه بطلب الزيادة في العلم. قال الله تعالى: قل رب زدني علما. ويكفي لنا في رفع شأن العلماء قوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ فيا للعلماء والطلبة من بشرى، فإنهم ربانيون بما أخبر ذلك سبحانه قائلا: كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا واسعا، وعملا متقبلا، وشفاء من كل داء. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمنا. اللهم أعذنا بالعلم، وزينا بالحلم، وألهمنا بالتقوى، وجبرنا بالعافية. آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا وأتقن ما شرعه حكمة وتدبيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الخلق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان وسلم تسليما. إخوة الإيمان، يقول الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فيا لكم من تكريم لهذه الأمة إذا صلت على نبيه، فصلاة الأمة على نبيه خير لأنفسهم وذواتهم، لأنه ينفي لشرفه وفضله أن الله تبارك وتعالى يصلي عليه بنفسه. فأين صلاة البشر من صلاة الله؟ وأين دعاؤهم من ثناء الله؟ فإنها من رحمة الله وفضله على هذه الأمة بدعاء نبيه صلى الله عليه وسلم. لذلك لم يجدر بأحد من الأمة أن يقول مثلا صلي ونسلم، بل يجدر به أن يقول اللهم صل على نبينا وصلى الله على النبي وأمثال ذلك. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته. اللهم ارض عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لصالح الأعمال ونجنا من الأهوال، وبارك لنا في صالح الأعمال وصالح الأولاد والأموال، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنزع منا صالح ما أعطيتنا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اشف مرضى المسلمين والمسلمات، واغفر لمرضى المسلمين والمسلمات، ونور على أهل القبور قبورهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين وأعداء الدين من اليهود والنصارى والشياطين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.